صباح الخير يا جماعة، وازيكم؟ عاملين ايه وصباحكم زي العسل؟ نوكيا يا جماعة، نوكيا وجيل التسعينات والألفينيات اللي في الأول اللي مسكوا تليفونات النوكيا وعارفين يعني ايه كلمة نوكيا. نوكيا النهارده بتتحفنا بتليفون رائع جدا، اكس 30 أو اكس 30. التليفون ده جاي بمواصفات رائعة وسعر رائع هتعرفوه في آخر الحلقة دي. خليكم معانا عشان نشوف المواصفات الجميلة، شاشة رائعة، بطارية قوية، وإمكانيات جبارة مقابل سعر فعلا قليل، خصوصا في ارتفاع أو في موجة ارتفاع الأسعار اللي موجودة في مصر اليومين دول. خليكم معانا هنستعرض مع بعض التليفون الجميل جدا الرائع جدا من شركة نوكيا، وهو اكس 30 أو اكس 30. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ أخباركم إيه؟ يا رب تبقوا بخير وأحسن حال. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة فندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم أخوكم أشرف. حلقة النهاردة جميلة لأن أنا بعشق الشركة دي من زمان أوي، جيل التسعينات وجيل الألفينيات. نوكيا، وشركة نوكيا من الشركات وأول ما بتفتكرها أو تقولها يجي في دماغها على طول التليفونات الصغيرة بتاعتهم الجميلة اللي احتلت العالم، ولغاية النهاردة اللي بيلاقي حاجة بريميوم منها ونضيفة بيشتريها على طول حتى مهما كانت تكلفتها كام. النهاردة نوكيا بتقدم لنا تليفون فريد أو من طرازه وفريد من نوعه، وهو الاكس 30. جاي بمواصفات فعلا رائعة وجميلة. اي نعم البروسيسور بتاعه قليل سنة، ولكن برضه يبقى تليفون كله بمجمل رائع. شاشة، بطارية، شاحن سريع، رامات، بروسيسور، كل حاجة في التليفون ده جميلة. واللي اجمل كمان منه كمان السعر اللي انتوا هتعرفوه في اخر الحلقة، لما تلاقوا ان السعر بتاعه قصاد الامكانيات الجبارة فيه قليل، بما في ذلك ارتفاع الاسعار اللي موجودة في مصر. فتلاقي نفسك ان السعر ده او بتاع التليفون ده جميل جدا. وبصراحة عند طرحه في مصر أنا من أوائل الناس اللي ممكن أشتريه وأعمل له أنبوكسنج وريفيو كامل ليه إن شاء الله أول ما ينزل مصر إن شاء الله. هنستعرض مع بعضنا النهاردة نوكيا اكس 30، وهنقف وهنشوف مواصفاته، وهنعرف مميزاته وعيوبه إيه بالظبط، ونعرف في آخر الحلقة إن شاء الله سعر التليفون ده بكام. ولكن قبل ما نستعرض التليفون ده أحب أوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. ما تنسوش تفعيل زر الجرس عشان تشوفوا اخر فيديوهاتنا. مرحب جدا باقتراحاتكم، واللي نفسه ان انا اعمله ريفيو عن اي تليفون يعجبه او تابلت او لابتوب يقول لي واعمل له ان شاء الله، واذكر اسمه كمان في الفيديو بتاعي. صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا، خشوا خدوا فكرة عنها وعن المنتجات، ولو عجبتكم حاجة اشتروها دعما للقناة. يلا مع بعض نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة، نوكيا اكس 30. يلا بينا. التليفون أعلن عنه 1 سبتمبر 2022، وهيطرح للبيع 21 سبتمبر 2022. أبعاد التليفون ده كالآتي: 158.9 في 73.9 في 8 ملم. الوزن المقدر ليه 185 جرام. طبقة الحماية الأمامية هتبقى من نوع الجوريلا جلاس فيكتس، ودي حاجة حلوة جدا ورائعة. الفريم من الألمونيوم، والظهر من البلاستيك القوي اللي شكله رائع. التليفون ده بياخد شريحتين أو شريحة نانو وشريحة أو خاصية اي الاس اي ام. جاي التليفون بمعيار اي بي 67 او 67 المضادة للأتربة والمية. يعني التليفون ده مقاوم للأتربة وللمية، وتقدر تنزل بيه المية عادي جدا. تليفون الشاشة بتاعته هتبقى من نوع الأموليد، تردد 90 هرتز، الريفريش بتاعها بنتس بيوصل ل 700 نتس، ودي حاجة قوية جدا. بتدعم ال HDR 10 بلس. مساحة الشاشة 6.43 إنش، قوة استحواذ من الشاشة 85.0%. ريزولوشن الشاشة بيوصل ل 1080 في 2400 بكسل بقوة 409 بي بي اي، ودي حاجة كويسة جدا ورائعة ومديها دقة وجمال في الألوان على الشاشة. طبقة الحماية الأمامية هتبقى من نوع الكورنينج جوريلا جلاس فيكتس،
وطبعا في خاصيه الاولويز اون ديسبلاي بما انه ان هو all. نيجي بالنسبه للبلاتفورم او السيستم اللي هينزل بيه، فهيبقى ينزل باندرويد 12. وطبعا انتوا عارفين ان هو بينزل طبعا بالواجهه بتاعه نوكيا، بس بتبقى اغلبيتها خام قوي. نيجي بالنسبه بقى للبروسيسور. اي نعم البروسيسور قديم سنه ولكن كويس ورائع برضه، هو من شركه كوالكوم، هيبقى سناب دراجون 695 ال 5 جي، المعتمديه بتاعته 6 نانومتر. البروسيسور ده زي ما احنا عارفين هو اوكتا كور او ثماني النواه، 8 انويه. النواتين الاقويه هيبقى بقوه 2.2 جيجا هرتز كيريو 660 جولد ده اسمها. اما الست انويه الموفره للطاقه فهتبقى بقوه 1.7 جيجا هرتز كيريو 660 سيلفر. الجي بي يو او وحده الرسوميات من النوع الادرينو 619. للاسف التليفون ده ما بياخدش كروت ميموري، ولكن بينزل بذاكرتين ونوعين من الذاكرتين. الذاكره الاولانيه بتبقى 128 جيجا بايت برامات 6 جيجا بايت، ودي هتبقى من نوع اليو اف اس 2.2. اما الذاكره الاكبر فبتبقى من نوع او برقم 256 جيجا بايت برامات 8 جيجا بايت، وهتبقى من نوع اليو اف اس 3.0 المعروفه. نيجي بالنسبه للكاميرات، فالتليفون ده نازل بكاميرتين اقوياء من الخلف. الكاميرا الرئيسيه هتبقى عريضه ودي 5 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.8 بتدعم البي دي اف والاي اس والاوتو فوكس. اما الكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه فهي بقوه 13 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4 وبتدعم البي دي اف. الفلاش هتلاقوه موجود في الظهر جنب الكاميرات، وبيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. اما بالنسبه لتصوير الفيديو فبيدعم 1080 بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي ففي المنتصف وفي الاعلى بقوه 16 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4 بتدعم تصوير الفيديو 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند، وبيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. اللاود سبيكر من نوع المونو موجود، ولكن للاسف مش موجود في التليفون الجاك اللي بيركب او المكان لتركيب الجاك اللي هو 3.5 ملم. نيجي لوحدات الكوميونيكيشن، فهو نازل باحدث حاجه. الواي فاي احدث حاجه، البلوتوث 5.1، الجي بي اس دول باند موجود، الان اف سي موجود، الانفراريد برضو موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. السنسورز موجود، نازل البصمه اسفل الشاشه اوبتيكال مش التراسونيك، ونازل فيه السنسورز بتاعت اللي نازله في كل التليفونات الجديده. البطاريه، سعه البطاريه قويه 4200 ملي امبير، اي نعم مش كبيره قوي ولكن كويسه. معاه فاست شارجنج 33 واط بينزل مع التليفون دوت. اليو اس بي الباور ديليفري من نوع 3.0. التليفون دوت حقق نجاح جدا على المنصات بتاعه انتوتو، والمراجعين كلهم والناس كلها بتتكلم على التليفون ان هو من التليفونات الرائعه جدا والجميله جدا في الامكانيات اللي شايفينها او اللي احنا بنستعرضها النهارده في الفيديو. الالوان اللي بينزل منها الالوان بتاعته البلو او البلو الغامق، والايس وايت او الشكل التلج الابيض ده. سعر التليفون المقدر النسخه الاولانيه هو $585، يعني تقريبا بالمصري حوالي بسعر تسجيل الحلقه دلوقتي تقريبا 11,500 تقريبا. وده سعر رخيص قدام الامكانيات اللي نازل بيها التليفون ده، لان التليفون دوت في الكاتيجوري بتاعه في التليفونات التانية هتلاقوا اسعار غاليه وعاليه جدا من واقع اللي انا شفته سواء على امازون او جوميا او نون. التليفون زي ما انا قلت محقق قوه، محقق مكانه رائعه بره، وهنشوفه ان شاء الله لما ينزل ان شاء الله في مصر ويعلنوا عنه. يعني هبلغكم واقول لكم امتى ان شاء الله ينزل مصر، واحتمال اشتريه ونعمل له انبوكسنج وريفيو ان شاء الله باذن الله. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب نكون اسعدناكم وسعدتوا بالمعلومات. اي استفسار انا تحت امركم، ما تنسوناش السبسكرايب اللايك الشير في كل مكان الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول في ساعتها. فعل زر الجرس وبص على صندوق الوصف اسفل الفيديو، هتلاقوا فيه لينكات او لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره عن المعدات والاسعار والاوفر اللي نازل عليهم. عجبتك حاجه اشتريها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.